سلام البنات، لاباس عليكم؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير البنات وبسلام. البنات، جمعه مباركه، جيتكم فيديو جديد ان شاء الله ونهار جديد، ويكون ان شاء الله داخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر والهناء. البنات، الحمد لله، كيف ما شفتوا الفيديو الاول كان عندي المحل خاوي، ها هو المحل عمر الحمد لله. ها هو البنات المخاور السادة هما كاينين، المخاور ديال الام والابنه ديالها. كاين المفاجآت كثيرة في المحل ديال بيت الكشخه. البنات، بيت الكشخه سناء كاين فيها، اش نقول لكم، سلعه واعره، سلعه واو يلاه دخلات. شوفوا البنات الشيله ديال الكشخه اللي يلاه داخله، شي حاجة جديدة البنات. شوفوا اللوين كي داير، غزال هماوي. هادو البنات تليجه تليجه. شوفوا شوفوا الكشخه البنات اللي راقيه. شوفوا هانتوما الكشخه اللي دائما تعرفنا بها وتعرفت بانها سلعه نقية وسلعه اللي هماويه، ومنين تديريها تيبان الشال لبيسه. هانتوما شوفوا البنات جليلبه noir simple، ومن تيدار لها الشال تتعطي top البنات، وتتجي فخمة وتتجي هماويه. البنات، دايرة لكم عرض خاص هاد les 3 jours، عندكم اليوم وغدا ونهار الحد. اليوم البنات l'anniversaire ديالي، وقلت علاش لا ما نديرش لكم واحد ال cadeau من عندي المتتبعات الخالصين ديالي، المتتبعات الوفيات اللي البارح une fois حليت جاو لعندي، تنشكرهم جزيل الشكر. الحمد لله جاو لعندي البنات، دايرة لكم مخاور ديال الام وبنتها 570 درهم هاد les 3 jours promo 570 درهم. وكاينين عروض زويونه، والشال البنات ثمنه مناسب. مرحبا اختي. وكيف ما قلت لكم البنات، المحل راه محلول البنات، راه جا في شارع محمد الخامس حدا la CNSS. راه دابا ندير لكم localisation البنات ف reel في الانستغرام، دخلوا عندي بيت الكشخه سناء، دخلوا البنات. راه تنشكركم، لقيت واحد التفاعل كبير، حطيت story واحد الحمد لله، واحد التفاعل اللي غزال، والناس تبارك الله تفاعلوا معايا وعجبهم الحال وعجبهم البرومو اللي تندير، وعجبتهم السليعه و la qualité. البنات، انا غنبقاو معايا البنات نوريكم الشيلان ديال الكشخه اللي جاو جداد، خليكم معايا، شي حاجة راقية والرونق البنات. ها انتم البنات شوفوا شوفوا الشال كي داير، شوفوا ال détail. الفيديو البنات غيجيكم شوية تصوير ناقص، ولكن ما كاينش اللي صورني دابا، قلت علاش لا ندير الفيديو واخا ما كاينش اللي صورني، غندير لكم la vidéo. شوفوا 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 الشال، شوفوا الشال كي عاطي، شوفوا غزال، شوف شي حاجة غزاله، شوفوا ال détail اللي فيه. ها انتم الشال كشخه، شي حاجة غزاله. اللوينات هذا راه فيه جميع اللوينات البنات. ها انتم شوفوا شوفوا كي داير، رائع البنات، تيحمق. وهذا اثمنته مناسبة البنات، 230 درهم، شال top غزال بواحد الثمن اللي مناسب. هاد 3 jours، السبت والحد واليوم، هذا هو الثمن ديالهم. هذا هو جهدي على المتتبعات ديالي، قدرت ندير واحد البرومو خفيف للمتتبعات حيت الشال تيكون شوية غالي، ومع ذلك تنازلت وقلت علاش لا، يستاهلوا الناس ديالي، يستاهلوا، راه يستاهلوا الكشخه من ادناهم صراحه. حتى الكليانات ديالي تيحماقوا على هاد الشيلان. خليكم معايا ان شاء الله اخر عاوتاني شي حاجة اخرى، شي حاجة هماويه البنات. وها انتم البنات شي حاجة روعه روعه، هذه المبرة اللي البنات. شوفوا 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 البنات، شوفوا اللوين ديالها زوينة البنات، غزاله، اللون واعر، شي حاجة راقيه. هانتوما شوفوا شوفوا شوفوا، انا حمقوني صراحة هاد الشيلان اللي جاو زويونين. شوفوا ال détail اللي كاين، شوفوا غزاله البنات، شي حاجة زويونه راقيه. والثوب الثوب البنات ثوب حرير وزويون، زائد هذاك ال mélange اللي كاين هنا ديال هذيك الموبرا ديال هاد الوقيته واعر. كاينش نقاش في هاد الموديلات لانهم راه راقيين وزويونين. خليكم بزاف الموديلات اللي غزالين اللي top ولوينات رائعين. هانتوما البنات خليكم. وها انتم البنات عاوتاني اللوين الاخر واعر واعر واعر، شي حاجة زويونه البنات، اللوين top. شوفوا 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 اللوين، شوفوا شي حاجة. غزاله. شوف شوف شوف، حاجة هماويه. ها انتم البنات، انا بعدا الشيلان حمقوني حمقوني حمقوني، والمخاور البنات ما تنساوهمش. دايرة لكم فيديو صراحة خاص بالعباية، ولكن نوريكم المخاور بالشيله البنات، سامحوني نوريكم المخاور. شوفوا المخوار، شوفوا ال détail ديال المخوار. ها هو البنات، هاد 3 ايام البنات هذا 570 درهم، غير هاد 3 ايام فقط، من غيرها غيرجع للثمن ديالها. هذه البنت والام ديالها، شوفوا لبسي انتي وبنتك moitié moitié. كاينين بزاف اللوينات، اللوينات غزالين البنات هماويين. شوفوا شوفوا هاد اللوين، هاد اللوين راقي ورائع، حاجة زوينه. وحتى الناس ديال الجملة اللي بغات الجملة مرحبا، راه تنديروا السلعة ديال الجملة، مرحبا البنات. ها انتم شوفوا شوفوا، راقية راقية السلعة راقية. واه على اللوين، شي وحيده نافسه وولد البنيته. شوفوا كتجي هاد اللوين راقي. شوفوا تخيط لبنتها، تخيط البنيته ديالها حتى هي. ها انتم شوفوا واعر زويون البنات. الوينات تيحمقوا، تيهبلوا تيهبلوا. هانتم واللي بغى تشوف شي حاجة راه كاينه البنات في الانستغرام، دايرة لكم reel خاص بهم، سكريني وتواصلي معايا على النمرة اللي دايرة في انستغرام، وراه غنديروا لكم في اليوتيوب. هانتوما كاينين اللوينات بزاف، خليكم معايا. رجعوا للشال ديال الكشخه. شوفوا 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 الهمه فخامة البنات، شي حاجة top البنات. وها انتم البنات الشال الاخر، والشال لوين غزال، لوين هماوي، لوين زوين. شوفوا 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 كي داير، شوفوا شوفوا الثوب، شوفوا ها شوفوا ال détail اللي كاين هنا، زائد هاد الموطره واعر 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 البنات. راه كشخه البنات، هادو الشيلان ديال الكشخه. هانتوما البنات كشخه ديال دبي بالسيري بكلشي ليها. هانتوما شوفوا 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 ال détail ديال الشال كي تيجي هماوي، تيجي زويون، واللوين ديالو غزال، حتى فن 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 فن. واخا راه التصوير ما عطيهمش حقهم بحال المباشر البنات، وسامحوني راه التصوير كيف ما قلت لكم شوية ناقص، ولكن المهم نوصل لكم المعلومة البنات. ها انتم شوفوا شوفوا رائع، لا نقاش على هاد الصراحة، على هاد الشال اللي هماوي. انا حمقني، شوفوا ها انتم شوفوا هماوي زويون، حمقني حمقني زويون. كاينين اللوينات فيه كثيرة البنات. وهانتوما كاين العبايات، عبايات طبقات في الالوان البنات، كاينين الوان كاملين وكاع les tailles. والمخاوير كيف ما تنقول لكم كاينين ديال جوهره جوهره البنات. هانتوما جوهره، حاجة واعرة بالتطريز. هانتوما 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 شوفوا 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 جوهره البنات. الثمن مناسب، ماشي 500، ماشي 450، 400 درهم البنات. جوهره لويناتها غالية، لويناتها سلمين البنات، digital. هانتوما البنات شوفوا ال digital البنات، داكشي واعر واعر. لوينات كاملين كاينين غزالين، كاينين لوينات البنات. اللي بغات شي حاجة سكرينيها. ها انتم تابعوني في ستوريات، تابعوني في الانستغرام البنات، في التيك توك بيت الكشخه سناء، راه تنحط كلشي. شوفوا la vidéo، اللي ما لقيتوش في la vidéo تلقاوه في التيك توك وتلقاوه في الانستغرام. خليكم معايا نوريكم الشال الاخر، شي حاجة واعرة. وها انتم البنات الشال الاخر، شوفوا شال تينسيك في شال، لوحة فنية هذه، شال تينسيك في شال. شوفوا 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 شي حاجة. ها انتم شوفوا البنات كي تيجي راقي، تيجي هماوي، تيجي منخوي. شال تيجيك في شال، الشال اللي درتو تنقول هذا واعر، هذا غيعجب متتبعات كاع الشيلان ما شاء الله، غيجيو غزالين. شوفوا اش غنقول لكم، حمقوني حمقوني، سلعه نقية، سلعه زويونه، والثوب الثوب الثوب راكم عارفينه. كاع المتتبعات اللي تيتقداو من عندي راه عارفين الشال ديال الكشخه، واللي جديد عندي في القناة مرحبا بها البنات، مرحبا والف مرحبا. كيف ما تنقول لكم المحل في شارع محمد الخامس. سمحوا لي البنات تشوفوني كل مرة فمي تينشف ليا، راه مريضه داكشي علاش كل مرة الريق تيمشي ليا من الحلق ديالي. ولكن باذن الله غنتشافى الحمد لله. الله سبحانه وتعالى قادر بكل شيء الحمد لله. هانتوما البنات شوفوا شوفوا راقي هذا، انا حمقني، وكاع الشيله اللي جبت عجبوني، كاع الشيله واخا اختاريتهم غير في التليفون صراحة باقي ما مشيتش. والبنات غنوعدكم بانني غنمشي حتى الكشخه وحتى هذا الاسواق ان شاء الله، وغنوريكم منين تنتقدى وكل شيء وتشوفوا على عينيكم كلشي. ها نتوما شوفوا البنات، وها نتوما البنات الشال نص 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 مبرة ونص حرير. ها نتوما شوف كي تيجي زوين البنات، تيجي غزال. شوف ديري على هاد الشكل هكا، على هاد الشكل، وبامكانك ديري على هاد الجهة، ها هي على هاد الجهة بامكانك ديري فيها. وهادي الناس ديال العمرة والناس عشاق الابيض وديك الابيض اللي زوين غادي ال blanc cassé، واحد الابيض فن نزل العمرة، راه هذا هو ديالكم، شي حاجة زوينة والله الا انا حمقني زويون. الناس اللي باغيين يشريو les cadeaux في راس العام لوالديهم لهذا، ها هو زويون البنات غزال. شوفوا الشال كي داير، شوفوا الشال تيهضر على نفسه، ما حتىش نهضر عليه. الشال غزال توب، كلشي détail اللي فيه كله واعر واعر البنات. خليكم معايا تشوفوا شنقول لكم، اش غنقول لكم. بزاف تشكيلات، انا غنقلب لكم كاميرا ونوريكم les châles ديال الكشخه ديال ليكرا البنات اللي روعه حتى هما، وغندير لكم فيديو خاص بهم حتى هما ملبوسين ان شاء الله. ها نتوما شيلا اللي بغات شي حاجة تسكريني وتصيفط ليا، واللي قريبه تجي حتى المحل مرحبا بها. وراه الثمن في 3 ايام 230 درهم، والشال ديال ليكرا اللي قطن 100% simple 80 درهم البنات هاد 3 ايام، عوض 100 درهم 80 درهم هاد 3 ايام. ولكن راه غزالي وليكرا شي حاجة اخرى اللي جايبه لكم، هانتوما تشوفوا بعويناتكم. خليكم معايا. ها انتم البنات انا سرحتهم هكا باش تشوفوهم عن قرب. شوفوا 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 هذه ليكرا وليكرا طايحة غزاله. ها هو اللون ال bleu marine ديالها، هاد اللوين عاوتاني حتى هو زوين، واحد الكاشيري بارد كيلكحل في جميع الالوان. هاد ال turquoise البنات ها هو زويون، الموف هذا ها هو غزال، واحد اللوين عاد تبع دابا خاصني نجبدو. وهادو البنات واعرين، هادو على شكل كليجه، هادو واعرين زويونين، وتوبهم البنات توبهم هابط نازل. شوفي التوب، شوفي التوب، شتي نازل بزاف. هانتوما فيهم ال gris، فيهم الكحل، فيهم الباج، صراحة لوينه زويونه. شوفوا هادو ديال الشبكة البنات، شوفوا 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 هانتوما شوفوا ال détail اللي فيهم، هادو فنين، هادو راه ما بقاوش ليا فيهم بزاف. هادشي اللي جا راه ما بقاش ليا فيه بزاف، البنات بغاوهم وحمقوهم، راه مشاو ليا، بقات ليا شي quantité قليله. وال solde فين دايراه ها هو هذا الشال الكشخه اللي قطن 100% قطن وال simple، استعمال اليومي البنات 80 درهم، استعمال اليومي، فيه كاع اللوينات، فيه الكحل، فيه هاد الخضيضر. ها انتم شوفوا البنات داكشي غزال، داكشي الروقي. هادشي هانتوما البنات كيف ما قلت لكم هادو 80 درهم، 80 درهم البنات. هانتوما شي حاجة زويونه. كاينين حتى هاد الشيلان ها هما ما كاينين، هادو ما كتارينش، quantité قليله، بغيت نليكيديها نحيدها عليا. اجيو تشوفوا les châles الفنينه البنات، شوفوا شوفوا شال غزالين، les châles كشخه. هانتوما البنات كشخه هماوي راقي. مرحبا بكم عند بيت الكشخه، تتمنى كاملين تكونوا على خير ان شاء الله وبسلام. وهانتوما البنات المحل راه محلول، هانتوما العبايات، العبايات طبقات، هانتوما شي حاجة زويونه، شي حاجة هماويه راقية. هانتوما هادو دوك المخاور اللي هزيت صورت ليكم راه ما بقاوش بلايصهم، عاد صورت ليكم هادو simple البنات. شوفوا شوفوا هادو غزالين. وهادو بالبرومو، هادو راه ما بقاوش البنات بزاف، هادشي تتشوفوه هما اللي بقى. البرومو اللي دايرة جوج ب 350. عرفتي client ات البارح حماقوا، قال لي جوج دايرة لنا ب 350. ما كاينش اللي ما تجيش وما تديش جوج، تتقول لك واحد ليا، واحد لميمتي، واحد ليا، واحد لبنتي. ما شاء الله. وهادو ديال العرايسات ها هم فنين، ديال الحاجات، ديال النافسات. هانتوما شوفوا شوفوا. المهم انا تنوريكم واحد الدورة خفيفة في المحل باش هكذا تشوفوا كيفاش كاين وشنو اللي كاين في المحل، واللي بغات تجي مرحبا بها. وها نتوما البنات خيط لكم مخور، شوفوا كي تيجي. هادو البنات هاد الشويبه ديال 350، جوج ب 350. وهادو جوهره البنات، شوفوا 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 كي تيجي، تيعطي غزاله جوهره فن. انا خيطتهم ليكم باش هكا اللي ما تعرفش المخور. اصلا صراحة بزاف الناس ولاو تيعرفوا، قليل اللي تيقول لك شنو هو المخور. نوريه الشكل ديالو كيفاش تيكون. ها نتوما البنات المحل، ها النمرة ديال المحل، ها هو اللي بغى يتواصل معايا مرحبا. في شارع محمد الخامس، حدا la CNSS البنات، en face المحلابه ديال la Charolaise البنات. ها نتوما البنات اجيو مرحبا، راه المحل محلول وكاينه فيه كاع السلعة. ها نتوما العبايات البنات، شوفوا شوفوا. المهم خليكم ندير لكم فيديو خاص ان شاء الله بالعبايه وبالمخاوير، كل نهار غندير لكم فيديو، تابعوني البنات خليكم معايا.